ساعة بتحفظ في الكلام ده يا زفت؟ ايه يا بابا ثانية واحدة والله السؤال ما بيخلص. انت عارف انت بتحفظ ايه؟ اه يا بابا عارف بحفظ السؤال ده. ايوه بقى اللي هو ايه؟ السؤال ده اللي هو بيقول يا بابا ما هو المسطح المائي الذي لعب دورا رئيسيا؟ يعني لعب دور رئيسي في تطور الحضارة القديمة. ها جاوب. اجاوب على ايه؟ جاوب يلا على السؤال اللي انت بقالك ساعة بتحفظ فيه. اجاوب على ايه؟ ما انا لسه قايله، ما هو ده اللي انا بقالي ساعة بحفظ فيه. نهار اسود انت بقالك ساعة بتحفظ في السؤال؟ طب انا اعمل ايه طيب؟ ما انا لو حفظت الاسئله مش هبقى عارف انهي سؤال بتاع انهي اجابه، ولو حفظت الاجابات مش عارف الاجابه دي بتاعت انهي سؤال، وهمشيهم زي بعض. انا مش عارف اعمل ايه، احفظ الاسئله ولا الاجابات دلوقتي؟ لا اله الا الله، ولا ما تشيلنيش يا ده وانا قدك المنهج ده ما كانش بياخد في ايدي ساعه. لا والله منهج ايه يا بابا؟ انت حضرتك هتجيب المنهج بتاع الايام دي زي الايام بتاعت حضرتك؟ طب دلوقتي والله العظيم انا مستعده على 1000 جنيه هسيب لك المنهج بتاعي ساعه، ولو عرفت تقول لي ربع بس مش هقول لك كله هديك برضه 1000 جنيه. طب بس عشان ما اكسبكش ويبقى شكلك وحش. لا انا عايز شكلي يبقى وحش حبيبي. طب بس عشان ما اكسبكش ويبقى شكلك وحش وانت اصلا معكش فلوس. لا ما تخافش عليا. ولا انت عمال تغلس على موضوع المذاكره ده ليه؟ لم نفسك واقعد ذاكر ما تلغوش. انا عارف الكلام ده كويس. لا والله انا برضه اللي بلغوش على الموضوع. ولا انا غلطانه اصلا اللي انا بذاكر لك. يا حاجه تعالي ذاكريله. ايوه يا حاجه عشان تعرف الموضوع متعب ازاي. يلا بقى يا حبيبي عشان نبدا الدرس الاول. لا انا عاوز بابا هو اللي يذاكرلي. ماما انا حوشت 200 جنيه. وانا كمان حوشت 200 جنيه والله لاخدهم منكم. احمد هقول لك سؤال ولو حليته هتاخد مني 200 جنيه ويبقى معاك 400، ولو ما حليتهوش هاخد انا بقى ال 200 جنيه اللي معاك. ماشي يلا بينا. طب بص يا سيدي انت بتروح المدرسه ازاي؟ بروح بالباص. تمام ركبت الباص ولقيت الجو حر هتعمل ايه؟ هفتح الشباك. ولما تفتح الشباك بقى هيحصل ايه؟ الهوا هيدخل. جميل. طب احسب لي بقى كمية الهواء اللي دخلت من الشباك لو الباص ماشي بسرعة 70 كيلو متر في الساعة والمسافة ما بينك وما بين المدرسة 18 كيلو متر. مش عارف تحلها؟ يبقى هات ال 200 جنيه. حلو نصيبي. الحمد لله كده انا بقيت تمام قوي. ايه اللي انت بتعمليه ده؟ في ايه؟ انت مش عارفه ده بتاع مين؟ هيكون بتاع مين ده؟ انت مش عارفه ده بتاع مين؟ ده بتاع كريم اخوكي. وفيها ايه يعني؟ ده اخويا. هو مين اللي شرب العصير بتاعي؟ فرجي بقى يا اختي على اللي هيعمله فيكي دلوقتي. انا يا كريم اللي شربته، في حاجه ولا ايه؟ لان العصير ده بتاعي وانا بحب لما اسيب حاجه لها مكانها. يلا بقى اتفضلي انزلي هاتي لي غيري. خلاص يا كريم معلش انا اسفه. على العموم انا ما كنتش عارف انك كده، هنزل اجيب لك غيره. خد يا بنتي انا رايحه فين؟ رايحه اجيب لك غيره. خلاص يا حبيبتي ارجعي خدي الكوبايه كلها اشربيها. ده انت اختي حبيبتي يا عبيط. اخويا حبيبي.